السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعت لكم تاني مع قصة ديفيد كوبرفيلد، ومعنا النهاردة chapter 10 بعنوان Steer Force at Yarmouth. طبعا خدنا في chapter 9 لما ديفيد خلص مع عمته أو شاف الشغل بتاعه يعني، وبعد كده قرر إن هو يروح يزور والدة ستير فوركس، وهناك سأل على ستير فوركس، قالت له إن هو بيزور صديق ليه. وقلت لكم في chapter 9 إن هو هيطلع عند إيميلي، مش هيطلع بيزور صاحبه ولا حاجة. فالجزء الأول بعنوان All Friends أو الأصدقاء القدامى. فبقول لك I went to visit Truddles and found that he was living with the Micawbers in a poor part of London. راح يزور تومي ترادلز، لقى تومي ترادلز عايش مع عائلة ميكوبرز في جزء فقير من أجزاء زي العشوائيات كده في لندن يعني. طبعا ميكوبر ده اللي كان ديفيد عايش معاه أيام ما كان شغال في مصنع النبيذ بتاع ماردستون أند جرامبيز. بقول لك we spent a very merry evening. قضينا أمسية جميلة جدا، لأن طبعا تومي ترادل صاحبه ومستر ميكوبر عشرة عمر يعني، فكانت أمسية جميلة جدا. I invited the Micawbers and Traddles to come to visit me. ودعيت عائلة ميكوبر اللي هو مستر ميكوبر ومراته وولاده وتومي ترادلز إنهم هيجوا يزوروني في بيتي. They came a few days later and we had another merry evening. جولي بعدها بكام يوم كده وقضينا أمسية جميلة تانية غير الأمسية اللي قضيناها أول مرة. When they had gone وبعد ما مشوا I sat by the fire and began to think about Traddles and the Micawbers. قعدت كده جنب الدفاية وقعدت أفكر في تومي ترادلز وعيلة ميكوبرز دول. Traddles was very poor. ترادلز ده كان فقير جدا. Studying was a real struggle for him. الدراسة بالنسبة له كفاح كبير جدا. ليه؟ هو معاش فلوس، فمضطر ان هو يدرس في نفس الوقت بيشتغل عشان يوفر فلوس يقدر يصرف بيها على دراسته وكلام من ده، فكان الموضوع صعب جدا بالنسبة له. The Micawbers as always were sure that something would turn up soon. وعيلة ميكوبر كعادتهم مستنيين أو حاسين إن في حاجة كويسة أو الزهر هيلعب في يوم من الأيام يعني. هم عايشين طول حياتهم مستنيين الزهر يلعب معاهم، بس للأسف مش راضي يلعب. Then I heard someone coming up the stairs. It was Steerforth. I offered him some food and he sat down at the table. بعد كده سمعت صوت حد طلع على السلالم، طلعت بصيت لقيته ستيرفورث. عرضت عليه يتعشى معايا، وبعد كده قعدنا قعد على الترابيزة كده. فبقول له I have just come back from Yarmouth. He said. ستيرفورث بيقول لي ديفيد أنا لسه راجع حالا من يارموث. I asked him how long he had been there, and he replied that he had been there for about 2 weeks. فديفيد قال له طب انت هناك بقالك قد ايه؟ قال له ستيرفورث رد عليه قال له انا هناك بقالي اكتر من اسبوعين او حوالي اسبوعين. I was thinking of going to Yarmouth to see Bigoti again, I said. فديفيد بيقول له ايه؟ انا كنت بفكر ارجع يارموث تاني عشان ازور عيلة بيجوتي. ستيرفورث thought for a while, then said it won't do any harm. Were you thinking of going tomorrow? فستيرفورث فكر شويه كده وبعدين قال له عادي ما يضرش يعني، انت بتفكر تروح بكره؟ فديفيد قال له انا بفكر اروح بكره. well don't go so soon. طيب ما تروحش على طول كده. come and visit me at my mother's house first. تعال زورني في بيت امي الاول. please come. ارجوك تعالى. we might never see each other again. احنا ممكن ما نشوفش بعض تاني ابدا طول حياتنا. I thanked him for the invitation and we said good night. شكرته على الدعوة الجميلة دي وقلت له تصبح على خير، وهو خد بعضه ومشى. Steerforth say farewell. farewell اللي هو الوداع. goodbye اللي هو إلى اللقاء، اللي أنا هشوفك تاني. farewell اللي هو إيه؟ الوداع، إننا محدناش شايفين بعض تاني يعني. الوداع النهائي. I asked Mr. Spenlow for some time off work and he agreed. طلبت من مستر سبينلو، ما قلت له معلش أروح مشوار كده يعني أستأذن بدري شوية من الشغل، فمستر سبينلو قال له اتكل على الله يا ابني. The Steerforths were pleased to see me. Steerforths مقصود بقى مين؟ اللي هو مستر Steerforth and his mother. روزا دارتل was pleased to see me too. وروزا كمان كانت مبسوطة إن هي شايفاني. which surprised me. ودي حاجة خلتني استغربت أوي يعني. when I had been in the house for about an hour. لما فضلت قاعد في البيت أو بعد ما قضيت حوالي ساعة في البيت كده I noticed that Rosa Dartle was watching me closely. لاحظت إن روزا دارتل قاعدة مراقباني كده وبتبص عليا. لا ما تفهموش غلط، ما حبتوش ولا حاجة، هي عايزة تعرف أخبار ستيرفورث. بلاش خيال كويس راح يعني. I didn't know why. مكنتش عارف ليه. in the afternoon بعد الظهر the four of us went for a walk. احنا الأربعة طلعنا نتمشى. مين الأربعة؟ ستيرفورث and his mother and Rosa and David. ستيرفورث وأمه وروزا وديفيد طلعوا يتمشوا.
Dartle walked next to me. فروزا جت مشت جنبي. put her arm through mine. وقامت ايه مشبكة دراعها في دراعي كده مأنججاه يعني. and held back. وقامت ايه مش شعبطة في ايديه كده. When Steerforth and his mother had walked a little way in front of us, she turned to me. ولما ستيرفورث ومامته سبقونا شوية كده هما ماشيين قامت لفة وشها ليا. What is he up to؟ هو في ايه؟ مين اللي بيتكلم؟ روزا بتسأل ديفيد هو ناوي على ايه أو هو هيعمل ايه. She said is he in love with someone؟ هل هو بيحب حد تاني؟ فديفيد قال لها I don't know what you mean. ما اعرفش انت قصدك ايه. I haven't noticed any change in him. انا ما لاحظتش اي تغيير عليه ولا حاجة. فقامت قايله له ايه don't tell anyone else about this conversation. She said firstly then she was silent. فقامت قايله له اوعى تقول لحد. قايله له بحزم كده وبصرامة شوية اوعى اي حد يعرف حاجة عن الكلام اللي احنا قلناه مع بعض ده. وبعد كده سكتت ما اتكلمتش. I noticed throughout the day that Steerforth was trying very hard to make Rosa happy. ولاحظت طول اليوم أو بقية اليوم إن ستيرفورث بيعمل كل اللي يقدر عليه عشان يخلي روزا مبسوطة. وطبعا دي حاجة ضد عادته يعني. This seemed to be difficult for him. ودي كانت حاجة صعبة جدا بالنسبة له. روزا was trying with little success. وروزا هي كمان كانت بتحاول إن هي ما تكسفوش يعني. بس مش قادرة يعني قلبها مش مطوعها. She seemed to be annoyed with herself of being unable to refuse his friendship. وكان شكلها إن هي زعلانة من نفسها إن هي مش قادرة ترفضه. يعني هي مخنوقة منه وبتكرهه بس في نفس الوقت بتحبه. فمش قادرة تكرهه ومش قادرة تحبه في نفس الوقت. But later as we were all sitting in the fire by the fire I noticed her smile. بس بعدها بشوية واحنا قاعدين كده جنب الدفاية بنتكلم مع بعض لاحظت إن هي ابتسمت له كده. Stay with us Rosa please said Steerforth. فستيرفورث بيقول لها أرجوك يا روزا خليكي قاعدة معانا. When Rosa decided that she would go to bed. لما روزا قالت أنا هقوم أنام يا جماعة ستيرفورث قال لا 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 بالله عليك خليكي قاعدة اوعي تقومي. Don't leave us. Stay. Sing for us. Why don't we listen to music as we used to؟ لأ خليكي اقعدي معانا شوية غني لنا. احنا ليه ما نسمعش موسيقى زي ما كنا متعودين الأول. Rosa sang for us. روزا قعدت تغني لنا. Her voice and the music seemed to come from the deep inside her and seemed to express her inner feelings and thoughts. وهي بتغني صوتها مع صوت الموسيقى كان تحس ان هم جايين من قلبها وكانوا بيعكسوا المشاعر اللي جواها يعني. بيعبروا عن اللي هي حاساه. When she had finished singing, Steerforth went over to her. He put his arm around her shoulder and laughed. ولما خلصت غنى ستيرفورث قام طالع رايح ناحيتها قام حاطط ايديه على كتافها كده وقام ايه ضاحك. There is still a lot of love between us he said. قام قال لها ايه لسه في حب كبير قوي بينا. Rosa pushed him away wildly and angrily like an animal and ran out of the room. فروزا انفعلت جدا وقامت زقاه بغضب وبطريقة همجية كده زي الحيوان بالظبط وقامت طلعت جري من الأوضة. What's happening? said Mrs. Steerforth entering the room. Where's Rosa؟ فمسز ستيرفورث دخلت على الصوت فبتقول في ايه اللي حصل روزا فين؟ قال لها she was very sweet this evening said Steerforth. Now she's quite the opposite. فستيرفورث عمل لها ايه هي كانت لطيفة جدا طول النهار بس دلوقتي خلاص قلبت يعني اتحولت علينا. Steerforth thought that Rosa's anger was very funny. فستيرفورث قال اعتقد ان الغضب بتاع روزا ده حاجة مضحكة جدا يعني. He asked me if I had ever met anyone so strange and fierce. فبقول لي انت عمرك شفت حد في الغرابة والعجب اللي انت شفته ده يعني ان هو يبقى قاعد في حال وفجأة يقلب لحال تاني. I said that I was surprised by her sudden change. فقلت له بصراحة استغربت التغير المفاجئ اللي حصل لها ده. And asked Steerforth if he knew what had made her angry. وسألت ستيرفورث طب انت ما تعرفش يا ستيرفورث ايه اللي خلاها اتضايقت كده يعني. فستيرفورث قال له I have no idea. ما عنديش اي فكرة خالص. She is a dangerous woman. I'm going to bed. Good night. البنت دي او الست دي غريبة جدا وخطيرة جدا. يلا تصبح على خير انا داخل انام. فديفيد عمل له good night ستيرفورث تصبح على خير يعني. I'll be leaving early tomorrow morning before you wake up. Good night. فديفيد عمل له ايه انا همشي بكره الصبح بدري قوي قبل ما انت تصحى تصبح على خير. Suddenly Steerforth became very serious. فجأة التهريج اللي كان فيه راح وبقى وشه جد كده.
He didn't want me to leave. كانش عايزني أمشي. David, he said, if we don't meet again, please think of me at my best. فقام قايل لديفيد: يا ديفيد لو متقابلناش تاني أرجوك افتكرني بالخير يعني. فديفيد قام قايل له: I will, steer first, I will. أكيد يعني متقلقش. He shook my hand and we went to our rooms. سلم عليا وكل واحد دخل أوضته. In the morning I looked into his room. He was asleep and I left the house without waking him. الصبح فتحت باب الأوضة عليه بالراحة، لقيته لسه نايم، فطلعت من البيت من غير ما أصحيه ومشيت. الجزء التالت بعنوان A Candle for Emily. شمعة لإيميلي، ولا على شمعة يا ابني. 2 days later، بعدها بيومين، I arrived in Yarmouth. وصلت يارموث. It was evening. كنا بالليل. The rain was heavy and a storm was coming when I reached the Bigotti's boat house. وصلت المغربية كده. المطر كان جامد جدا أو تقيل جدا، والعاصفة كانت قوية جدا لما وصلت بيت عيلة بيجوتي. I saw a light shining into window. فشفت فيه نور بيشع كده أو منور في الشباك. Welcome, said Mr. Bigotti, smiling broadly. This is a nice surprise. فمستر بيجوتي ابتسم له كده ابتسامة واسعة كده وقال له: دي مفاجأة جميلة جدا. I sat down by the fire. Bigotti was sitting in her favorite chair mending clothes. Mrs. Gummidge was sitting in a corner. Emily, however, wasn't there. فقعدت جنب الدفاية كده. بيجوتي كانت قاعدة على الكرسي المفضل بتاعها بتخيط هدوم، بتظبط فيه هدوم مقطوعة وكده، ومس جامدج كانت قاعدة في الزاوية كده، وإيميلي ما كانتش موجودة. After a while، بعدها بشوية، Mr. Bigotti stood up, checked the time, lit a candle and put it in the window. شوية مستر بيجوتي قام قايم، بص في الساعة، قام مولع شمعة وحطيتها في الشباك. That's for our little Emily. الشمعة دي عشان إيميلي الصغيرة بتاعتنا يعني. He said, she sees it on her way home when she is married and gone. هتشوفها هتشوف الشمعة دي عشان تعرف توصل للبيت لما تتجوز وتسيبنا وتبعد. طيب ايه موضوع الشمعة ده؟ زمان كان شفت المنارة كده بتاعت السفن والكلام من ده، لما كان حد بيتوه في البحر او في البر او كلام من ده، كان عندهم اعتقاد ان لما حد يتوه ومش عارف يوصل للبيت، يعني ان هو الشمعة دي حطلك في الشباك فانت هتشوفها. نفس فكرة المنارة كده بس على صغير، ان هو هيشوف الشمعة دي من على بعد فيعرف ان ده بيته فيروح على البيت. اعتقاد كده يعني. المهم، I will still put a candle in the window and sit in front of the fire as if I'm expecting her. أنا هفضل أولع الشمعة دي وأحطها قدام الشباك وأقعد قدام الدفاية كأني مستنيها تيجي في أي وقت. Just like I'm doing now. زي ما أنا بعمل دلوقتي بالظبط كده. As I watch the candle burning, I know that Emily's watching it too and that she's coming. Here she is. وساعة ما الشمعة دي بتولع كده وهي بتتحرق، أنا عارف إن إيميلي شايفاها وهتيجي عليها. فالباب خبط، إيميلي here she is، أهي جت أهي. But it wasn't Emily, it was Ham. بس ما طلعتش إيميلي ولا حاجة، طلع هام. Isn't Emily with you? asked Mr. Bigotti. فمستر بيجوتي بيقول له: إيميلي معاك؟ Ham noticed that he was sitting there and made movement of his head as if to say that Emily was outside. فإيميلي هام قصدي آسف، لاحظ إن أنا قاعد فعمل حركة بدماغه كده كأنه بيقول إن إيميلي بره. Mr. David, he said, will you come outside for a moment to see what Emily and I have got to show you. فهام بيقول له ايه: مستر ديفيد ممكن تيجي معايا بره كده شويه اوريك ايه اللي انا جبته لك انا وايميلي. As I passed him at the door، فانا هو واقف على الباب وانا رايح اعدي من جنبه كده. I saw that his face was white. وشه شاحب من كتر القلق والتوتر. He pushed me outside and shut the door. وقام زعقني مطلعني بره وقام قافل الباب. هام what's the matter؟ asked. بقول له: هام مالك يا ابني في ايه؟ قال له: my love Mr. David, the joy of my heart, little Emily has gone. حبيبتي إيميلي يا مستر ديفيد، فرحة عمري وحياتي وسنيني، إيميلي العزيزة اختفت. كده يكون خلص شابتر 9. ناخد الأسئلة بتاعته بقى. بيقول لك يا سيدي: but true or false Steerforth came to visit David before leaving for Yarmouth. Steerforth جه زار ديفيد قبل ما يروح يارموث. طبعا false لأن هو جه بعد ما رجع من يارموث. Traddles was a very rich young man. طبعا false, he was a very poor young man. Rosa Dartle took particular interest in David from the moment he arrived. روزا دارتل كانت مركزة مع ديفيد أوي من ساعة ما وصل. طبعا true. Rosa asked Steerforth whether David was in love with someone or not. طبعا false. She asked David
whether Steerforth was in love with someone or not. هي سألت ديفيد على Steerforth، مش سألت Steerforth عن ديفيد. Steerforth was eager to let David leave him. Steerforth كان متشوق ان هو يخلي ديفيد يسيبه ويمشي. طبعا غلط. false. He wanted them to stay and he wanted them to think of him as a good man. Rosa Doctor refused to sing. روزا دارك رفضت تغني. لا طبعا هي غنت وقال لك كمان ان صوتها كان مندمج مع الموسيقى جدا، كأنك تحس ان دي مشاعرها الداخلية. Steerforth thought Rosa Dartle was dangerous. طبعا true. في الآخر خالص لما زقته ومشت عملوا she is a dangerous woman. Steerforth thought much before he left the house. Steerforth فكر كتير قبل ما يسيب البيت. طبعا true. Mr. Bigotti always lighted a candle for Emily. Mr. Bigotti كان دايما بيولع شمعة لإيميلي. طبعا true برضو. Emily was at home when David reached Yarmouth. طبعا false. She wasn't there. Answer the questions. Where did Traddles live and with whom? طبعا he lived in a very bad place أو a very poor part of London with the Micawbers. He lived in a poor part of London with the Micawbers. Why was studying very hard for Traddles? هنقول طبعا because he had to work and to study and he أو ممكن أقول كمان he because he had to work to earn money for studying عشان يكسب فلوس يقدر يصرف بيها على دراسته دي. Where was Steerforth before he visited David? How long had he stayed there? Steerforth كان فين قبل ما يزور ديفيد وقعد قد ايه؟ طبعا he was at Yarmouth. طب how long he stayed there for 2 weeks. يبقى خلي بالك هو لما راح مع ديفيد أول مرة قعدوا هناك 3 أسابيع. لما راح تاني لوحده قعدوا هناك أسبوعين بس. قعد لوحده أسبوعين بس. What was the invitation Steerforth extended to David? ايه الدعوة اللي Steerforth دعاها لديفيد أو قدمها لديفيد؟ طبعا he invited him to visit him in his house. دعاه إن هو يروح يزوره في بيته. What did Rosa Dartle want to know? Rosa Dartle كانت عايز تعرف ايه؟ She wanted to know whether Steerforth was in love with someone or not. كانت عايز تعرف Steerforth بيحب حد تاني ولا لأ. What was Steerforth trying to do all throughout the day? ايه اللي كان ستيرفورث بيحاول يعمله طول اليوم؟ هنقول طبعا he was trying to make Rosa happy. كان بيحاول يخلي روزا سعيدة. Why did Rosa hit Steerforth firstly? ليه روزا خبطت ستيرفورث جامد؟ هنقول طبعا because she was angry with him أو because he was laughing at her إنه كان بيضحك عليها أو لأن هو ضايقها يعني. What was Steerforth's request for David before they went to bed? ايه الحاجة اللي ستيرفورث طلبها من ديفيد قبل ما يناموا؟ طبعا he asked him to think of him as a good man. طلب منه انه يفكر فيه كراجل كويس او محترم يعني. What was the candle for? الشمعة كانت ليه؟ طبعا it was for Emily. What bad news did Ham tell David? ايه الأخبار السيئة اللي هام قالها لديفيد؟ طبعا هنقول he told him that Emily has gone. هو قال له إن إيميلي اختفت. بعد كده who said to whom؟ مين قال لمين؟ I was thinking of going to Yarmouth to see Bigotti again. مين اللي قال؟ طبعا ديفيد to Steerforth. طب when؟ هنقول طبعا when David went to see Steerforth at his when Steerforth went to visit David in his house. What is he up to? Is he in love with someone? طبعا دي كانت روزا about to David about Steerforth. كانت روزا بتكلم ديفيد عن Steerforth. Mr. David, will you come outside for a moment to see what Emily and I have got to show you? طبعا ده كان Ham to David when he told him that Emily has gone. ده كان هام بيكلم ديفيد لما قاله إن إيميلي اختفت. Who am I? I took particular interest in David when he came to visit Mrs. Steerforth during our evening walk. I asked him whether he knew any secrets about Steerforth. I agreed to sing while we were all sitting by the fire. However, I pushed Steerforth firstly when he said that we were both in love. طبعا دي مين؟ روزا دارتل. هي دي الشخصية روزا دارتل يعني. وكده يكون خلص chapter 10. ويا ريت لو اي حد محتاج اي حاجه اكتبها لي في الكومنتس. ويا جماعه ما تبخلوش عليا باللايك والشير والكومنتس.
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.